ايامت head، واحد chest قتلته، واحد head. لا والله. ابو ال chest قبل مات، باكا كان لابس، بس هذا الثاني مو رميته هو ما مات، فرفعت سلاحي شوية جاب راسه من هو متبدد. يلا نزلنا، هسه جيك. هم هسه جيك، هم هسه جيك. جبت gloves ما وياي. علياكن. اوكي. مو قلت لك هذا بس يسكر يخابرني؟ إيه. مخابرني. منو هذا؟ منو يخابر؟ بخالي. ايه. يقول لي على مو شغلت على زيارة. ايه شو يقول؟ خابرك؟ خابرني قبل 33 دقيقة. ما مدري. وين كنت؟ وين بعد لودي يعني. زين اكو تنكر يمك، رحت له ما رحت على السريع ورجع اخذه. ما رحت بس خليه عاد بس مو ورجع اخذه. لا تنتظر اللي هو انيميشن. نزلت عليه. هذا طبعا على اوفيس. طبعا برا. احسد الباب الخلفي. ها اكو طلقات بعيد. انت قاعد تمشي؟ ايه الكاميرات تحتاج بعد؟ كاميرات؟ ايه شو كاميرات؟ هذا ال hideout. انا احتاج هسه black، اذا لقيت black تدي. security فاتح انت؟ لا بعد. اي خلصت ال security. Check الجاكيتات. اكو عالم يجون من فوق هناك. بتم؟ قلت لك اكو رسمه في رسمه. طفت الكهرباء وجدتي لغت الجوال. غير ذات اللغة. لغت. ال antidote مالتي بمكان وال heal مالتي بمكان. شلون كان عندك quest؟ وريدي. اكو واحدة انا دوش اياها. اكو tank على اليمنى اللي قال ماكو. وين على اليمنى اكو وحده؟ اي قبل. قبل. بس نروح له. لا يسار واطلع قبل. يسار لا يمين. يمين. يمين قلت لك. انتظر خل دول القواويد كلهم يطبون عشان لا تستعجل. اوه بطل قاعد اسف. هذا موزي من اليمنى يمكن على ال tower هاي. ما سمعته مو؟ اي. هاي contact، ما ادري شلون بالضبط وين بس. امشي ولا بنجي. انت اكو هنا على اليمين. اي. ما تجيش بالكراج. حلو، exit مالنا من الخارج. هاي الوجه الشاهد. الظهر. الظهر. اكو خلايا بالاصفر بس ما تروح ترجع. انت ببالك بدون ما تشيك inventory ايش تحتاج اغراض ال hideout؟ والله ما نقدر نشتريه، مو مشكلة. لا مو لقيت هوسة، انا ما احتاج hideout يم فول. لقيت كابل ولقيت وايرات. LEDX؟ منين اجيب لك LEDX؟ flash drive سوي بيه quest. ما لقيت، تشيك في الحاسبات ما. ساعدنا ال tanker وين؟ على اليمين. على اليمين. حسب ما اتذكر. واكو tanker بالواجهه. واكو tanker هو ثالث والله. فاحنا شو نسوي؟ يعني نروح نسوي باليمين ونرجع رجوع. نرجع منا وبعدين شايف هسه على يسارنا نطلع بالشارع قبل. طب ظهر اولي. بالظلمه ظلمه نروح على ال office. اذا ظلينا عايشين. نجيب اغراض ونطلع. خوش؟ مرة أخرى مثلا نلعب هذا إذا رسبنا بالواجهة. واحد من الواجهة. وين؟ من الواجهة حيجيك. ما أشوف. راح يجيك من الواجهة. نيل جوا؟ نيل فوق نيل خربتي. حيطب جوا؟ ايوه ايوه. طبوا يمك. واحد مات. اوه هذا اطلع ساعدني بسرعه. وين؟ بالوجه. مات. بلشت اثنين مو اثنين. مات اثنين مو؟ اي. هيل كل شيء تسوي. بعد واحد ثالث. هو اذا راح. اجي. لا هيل وانا سراقب لك. فنسيت اخذ رجليهم. ما طلعت له بالظهر، المخزن كامل فرغته. زين لحقت لي. انت قلت لي طبوا وانا قلت وين طبوا؟ تقول لي طبوا، قلت لك يم الشاحنة. طبوا علي على الداخل. لا على الشاحنة. لا انت علي okay، تقول لي طبوا يعني طبوا للداخل. لا قصدي الشاحنة. طبوا للساحة حتى اعرف، مو انا تتحرك على كيف لا يسمعوني. فوق للسما، هذا لابس التن. هيلت؟ دا هيل وقف. لا حتى لو اذا رجليك يجي لوت من عندهم واحد. وارجع اختل بالعشب. مو دا اكبر علي. هذا مبيته. حاول تسمع اصوات بال شو اسمه راح باع الاسلحة. جيب جنطتك الجايفه. حطيه يستوهم نازلين. level 29. ما لحق يستوهم سدوا عيب. ساعة. loot هذا الجو تعال. ودا اكفر لك الشارع الجهتين. اوه باع بعد. يجي حق ذات الفلوس بيها. اقول لك بس اخذ جنطتي هاي الصغيرة هي وغراضها. انت ليش تاخذ الوقت؟ وانا ايش البس؟ ملابس سوداء هاك. تلبس يا ما تستحي. وين جنطتك؟ جنطتي ذبيتها بالقاع. هاك يلا تحت البر. شنو ذبها؟ شفتم الاكمله. ما تسوى بيها. وين الوضع؟ يمك صح. على السيارة قبل نطلع على بالكوست واحد خيره. ها؟ عندك فلوس؟ أنا ايش قد عندي بالله خل اشوف. لا 1600. طلعك بس 6؟ لا ما طلع يعني 3000. الجنطة مالتي اهم شيء اخذتها؟ ايوه تشنكات اثنين. اي صح. هذا شايل اي دار؟ اي دار؟ اي دار، دار كنت واحد والثاني في دار. ايش؟ level تدري ايش قد؟ level 32 توي بي في اسمه بير والثاني اسمه اثنيناتهم clan ذولا توي تروي clan تروي اسمه تروي كينج وتروي باتيلي. ذولا شلون يسمعون بالولتن؟ اخذت الجطل الصغير؟ لا هسه بالدرعي. ما مضوب راسي هسه يكفر. سوق يكفر. يلا هسه يطبونا سكاب و دلونا. هات اللي عليك. وانا ضربته بظهره بس تدري لابس فور بالقوة مات. رجليه اثنيناتهم رجليه بلش. انا مخزن حطيته بظهره. منو انت قتلته مو باخر طلقه؟ ايه. ما فرغ المخزن على انت كملت عليه. شو نطلع؟ شنو نحط power card؟ دب جنطتك وجيب ذيك الجنطة وتعال، انت مو هناك تقعد تصفين. يلا. هاك راح ادبك تشنكات بالقاع، واحد واثنين. وبراغي تحتاج مو عندنا؟ نعم. شذب بعد على الزوم مالتي. بالعشب. ما حد يوصل. هذا برع بيان هذا. هسه احنا صرنا شنو؟ full gear. شميناه وما هاي اللقمة على قولتهم لقمتي. شنو معناها؟ في 90 recoil عالي لو هاي مو MP 5 شبيه؟ 43. MP 5. يمي P90. شبيها؟ recoil عالي لو لا؟ شو مدري، شوف انت، هي 160 يمكن 200 يصير، يجوز اقل. سوي reload. الثاني ليش كاتب لي find raid تشنكه؟ شنو السبب؟ السبب عزيز المواطن، عزيز المجتمع، ما ادري. شو وحده بيه علامة الصح، خاف ناقصنا بس وحده باقيت لي والله. يمكن بس وحده بس، لا المفروض الصح على اثنينات. لا والله بعد لي شو اسمه، بس وحده حاسب لي، هاي وحده يقول لي لاقيها، هاي الثانية ليش؟ وين لقيت الثانية؟ بكلها، وحده جو وحده بال player، خاف هذا جايبه وياه حتى ياكلها، لين ما يوم كان عنده. ما يحسب هاي، اكلها لا، هي مطيني حاسب لي وحده بس. يلا خلينا نسوي هذا شو اسمه، بس هو خلي ودي المخزن. قوات ذاك مخزن كامل تقريبا عليه تدري؟ يلا قتلته؟ ذاك البعيد؟ اي يم الشاحنة. كان لابس درع. درع لابس الزنك. و Airframe Titan. ستة؟ اي اثنيناتهم ستة. يابا اثنيناتهم. اي اثنيناتهم ستة. وهم زين قتلناهم. عتاد M 9 M 55 A 1 M 9 شو اسمه تخربط هذا. ليش مسوي هيك غلط؟ خابط العتاد، خبط مسوي خبطه مجيسي. وقلت لك ما اجيب خوذه، من جايب خوذه؟ الثاني ضماني بس لا تقول ما بس طير ايدي ودنك ذبل فلاش والنوبه كفخ المخزن الطلقة شو اسمه ويا نهاية المخزن، ويا نهاية شو اسمه هاي العتاد ما شو اسمه. نطلع لنا بالموزن قاعد وقطعنا. هذا بلايكي همينه مو؟ ذبيت غلط بس التكتيك والله ما تم ايجاد بس هو بيه فلوس. انا عفته هناك يمه ذبيت الاصفر. الاصفر مالته اتخذته؟ شنو هو مالته؟ ذبيت مالتك واخذت مالته؟ اي مو غراضه شفته كام. اقول لك ال P90 شنو كان عتاد كان الاثول؟ 193. اقول ما قتلني ضربني chest من زمان. شلون ما قتلك؟ 193 اعلى شيء. 93؟ ايه ما لحق، ما انا كسرت رجلي وما بس على رجلي انا ايش بيك؟ ذاك ما لحق تفلست رجلي ويا ما عبر رجله واحد انتهت. وعم حفظ الفيديو لهنا.